في طب الصيني، معالجة بالطب الصيني. معالجة بالطب الصيني. ها، معالجة بالطب الصيني. ايوه، بتعملي مساج ما مساج هيك شيء؟ لا. لكن شو؟ بعمل دواء، بعمل إبر صينية للمشاكل، الأمراض الروماتيزمية، أمراض الكوليسترول. ها. قولون عصبي. ها، بواسير ما بواسير هيك بتعملي كمان ولا لا؟ كثير. ها؟ في مرض بواسير شائع هلا موجود حاليا، بتعملي له كمان ابر ولا لا؟ ما فهمت عليك. مرض البواسير هو مرض يعني نقص في خلل في المناعة. ايه. شكون؟ راحت. شباب بعد اذنكم like و share هذا الفيلم كلياته. إيه شلونك؟ 你好. ممكن هيك نحكي معك موضوع بيني وبينك، ما تقولي لحدا، سري يعني هذا الموضوع. بخير. صباح الخير. شلونك؟ عم تضحكيش؟ ما بعرف. مرحبا، يسعد لي اوقاتك صبح ومساء. والله أنا موتر. شلونك؟ موتر؟ موتر ياخدك. صباح الخير United بريطانيا، شلونك؟ صباحو مساء. لك لحظة شوي، لحظة لحظة لحظة. كرموج ولا سيدي لو مرة. هالو أندونيس تايلاندا بوجي من العجمة بوغي خذين واسكي شبكم لعنة وبشغلة. صباح الخير، شلونك؟ بابي. بابي، how are you بابي؟ بابي بابا شلونك بابا؟ شو حالك احوالك وينك انت هلا؟ علي الحاج فتوم شلونك؟ صباح الخير. ليش حاطة دقني هيك كذا يعني؟ قاتلة حالك لتصيري رجال يعني؟ ممكن هيك ناخذ نعطيك شوي. والله صوتك حلو. شلونك مونشن؟ شلونك كيفك؟ لك حبيبي هلو، شلونك انت؟ صباح الخير. اهلين والله. هلا والله، هلا والله، ايه والله حيا الله. شلونك انت؟ والله. نعم. ليش هربت؟ هلا هلو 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 بالربع هلو. حيهم والله، حيهم والله، حيهم. هلا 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 مشايخ، هلا شيخة، شلونك شيخة؟ حالك؟ هلا ممكن هيك احكي معك شوي بعد اذنك بلا مزح يعني. هو كل الليل. ممكن احكي معك شوي؟ ممكن نحكي شوي؟ لا تقولي لحدا، بيني وبينك. شنو شنو؟ قول قول. في مجال احكي معك شوي موضوع خاص؟ انت وين بالمانيا؟ انا قريب من دورتموند. هلا هلا، عندك ايش قد تدفع؟ ايش قد تدفع بالليله؟ وقديش بدك انت؟ هات لا 500، احنا ثلاثه نريد على كل وحده 500. اي هلا هلا كل وحده 500 صار 1500، معناته بالشهر بعطيكم انا 1500، شو رايك؟ شنو بالشهر؟ بالشهر يعني على الليله 1500 كثير له، بالشهر نعطيكم. هلا افتحي افتحي وجهك خليني اشوفك. هي اضافه بعثت لك ولعيونك، و1500 و1500، شو بدنا نسوي؟ اقبلي اضافه، اقبلي اضافه، لا تضحكي. اقبلي. 30 يوم تنيج يلا تعطي 1500. لك هلا بلكي ما نعملها يعني، بلكي ما نعملها. هلا خلينا نشوفك. هلا بعثت لك اضافه، اقبلي اضافتي اول شيء، بعدين بنتفق، ما بنختلف. ايه ما نختلف 5000. هلا انتم وين موجودين؟ لحظه لحظه، انتم وين موجودين؟ عن جد؟ ماشي ديسبورغ، انا بريغلنهاوزن، بيني وبينكم 40 كيلومتر. اذا انتم جادين عم تحكوا عن جد؟ هلا بجي، مو بكره، هلا بجي. شلون؟ عندك how to ايش بيخدك يا ايه عندي انا خدي شامي شامي. الله الواحد شاويك بالفحم. شامي شامي ايه. هلا هلا عن جد خليني اشوفك، هاي اللي عم تحكي، هاي اللي حكت، هاي اللي حكت هيك كلام حلو، خليني اشوفها بعد اذنك. بعد اذنك. من هي هاي بدها تشرب شاي؟ لا مو تشرب شاي، انت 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 صاحبة الصوت، بدي اشوفك. الله يرضى عليك. لا ديري انا زعلت، انا هسه بخمسة. لا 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 ما ما زعل. انا قصدي بدي اشوفها، هي هيك عم تحكي بصراحة اكثر، لهيك قلت بدي اشوفها بعد اذنك. ثلاثة، احنا ثلاثة، شوف بيك حيل ثلاثة؟ ايه الله وكيلك فيني حيل على أربعة صدق. وحياة هدول، شوفي وحياة هدول جيبيهم ثلاثة منهم، ها بدون شيء من شعرك ثلاثتكم، بس بدي اشرب فودكا، كاس واحد فودكا بصير؟ كاس حبيبي، كل وحده بطلت خلص. انا بدي اشرب كاس واحد فودكا، ماشي؟ ونشرب ناكلنا هيك كم خياره وخلصت الشغله. لا عن جد افتحي وجهك لو خليني اشوفك. لا انت تاكل خيار، احنا ايش ناكل؟ خل قهوه. لك لا لا عم قول نتمزمز بالخياره، عرفتي كيف؟ ايه انت كنت طماطم. وانا بعطيكي خيار لعندي وبيمشي الحال، انت بتتسلي فيه وانا بتسلى بالخيار عادي. خاف يطلع بالبلايس، يلا يطلع. لا لا ما بيطلع. هلا فرجيني حالك، ليش ما عم تفرجيني حالك؟ عن جد يعني خايفة اكلك؟ زين شوف لي الفلوس حتى يصير عندي حافز. الله وكيلك. لحظة شوي، شو هسه اسوي لك حافز؟ ايه هاي ولا فلوس مو بالغرفة هاي، الله وكيلك مو بالغرفة هاي، الله وكيلك. إيه شو راح جيبها؟ راح جيب. هلا فرجيني حالك، انا هلا على شوفت حالك بدك مباشرة بدك فلوس، خليني اشوفك. ناطب الاحتيال ما تمشي عندنا، احنا انت على باب الله. لحظة، انت من وين؟ انت من وين؟ انت من وين؟ عندنا انتوا من وين بعد اذنك؟ قاعدين بالايجار. ايه انتوا من وين؟ انتوا من وين؟ احنا من وين؟ ايه من ديوسبورغ. وين؟ ديوسبورغ. ديسبورغ، بعرف بعرف ديسبورغ، قصدي اصلكم من وين؟ العراق. اهلا وسهلا. عراقيات. اهلا وسهلا. هلا شوفي انا عن جد عم بحكي، اذا عن جد بدكم بجي. بلا مزح. لا ما قاعد برغي. وشو بدك لعيونك يعني؟ لا تاكلي هم. ايه وشو بدك لعيونك؟ ماشي؟ جنطة ماري. مو بدكم فلوس؟ شنو؟ والله فرجينا حالك خليني اشوفك. شوفي شوفي. ايه هلا انتم، هلا انتم متجوزات ولا مطلقات كيف؟ ما حطيت يا ابو الخير؟ الو. الو الو، ايش قد العلو؟ ايه ايه هلا خليني اشوفك، انتم متجوزات ولا مطلقات؟ كيف الوضع عندكم؟ ولا بنات شو؟ شلون؟ بكتير من ابو التاكسي. انت ما عندك سيارة يعني؟ لا انا علي شو اسمه علي. هلا قديش صار لكم هون بالمانيا انتو؟ مال حلال لك حق. هلا انتو، هلا انتو شو عم تشتغلوا؟ من الاخير من الاخير نحن نسوي الايجار، ماكو فلوس بيدي ولي شدوها خذيها عاد وديها ببيت بنتك من هناك فلوسي. هلا فرجيني حالك، فرجيني حالك، ما راح اكلك، عرفتي كيف؟ فرجي حالك، اني؟ ايه هسه غير يقول ايش قاعد يدفع ليلة واحدة بس. بس ليلة واحدة بس ما يكفي، شو ليلة واحدة بس؟ شو بدنا بس نشم يعني؟ تريد العشاء، كل ما تريد ادفع. انا بدي يومين، شوفي سبت واحد. مو تحطوا يلا تاخذ. بدي سبت واحد، نحكي صراحة بدي تنتين. هلا ثلاثة بصير مشكلة، بدنا تنتين بكفوا وبيوفوا زيادة. سبت واحد إذا بدكم تعالوا عندي. شو رايكم؟ عم بحكي عن جد. ايه تعالوا عندي اذا بدكم. مو ساعتين، يومين، تجوا سبت بتروحوا 2 7، وانا بروح على الشغل. يسعد لي صباحك، نص ساعة أبلة. تركيا نص ساعة. ما عجب المنظر نهائيا، ايه فكرتني تركيا. الو شباب، ليك من بعد اذنكم مشوارك يا شيء بتحسنوا يعني، من بعد اذنكم طلب والله على شوارب. يا هلا يا هلا يا هلا يا هلا بمشايخ، شلونك يا مزيونة؟ شايبة يا شايبة يا عم يا قمر، الحمد لله على روسيا يا عم. لك انت قمر الله يرزيك وشي ملح. لك والله انت القمر. الله يرزيك وشي كله شوارب انا ويني؟ لك انا دخيلك كلك على بعضك، وين رحتي؟ صباح الخير نص الليل. قديش عمرك انت؟ اذا اقل من 18 روحي، لانه قديش عمرك؟ قديش عمرك؟ قديش عمرك يا مكسوفة الركبة؟ لك والله انت حلوة، بس قديش عمرك؟ 17. دي روحي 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 قبل ما تيجي دورية، أنا فاتح بس مباشر. جابون. شباب من بعد اذنكم مشاركة like، اللي بتعرف اللي بتعرفوا بتاريخه، اللي فيكم تدعمونا يعني، من بعد اذن شواربكم، الله يرضى لي عليكم. هيك شلون بدي اقول لكم، ما بعرف. تحياتي لكم ولكل شيء معكم ولكل شيء قاعد جنبكم. like هذا فونو، هذا مشاركة، هذا هيك هذا هيك، مو هيك؟ إيه، انت شو رايك بالموضوع؟ عاجبك الموضوع ولا لا؟ ايه مشاركة هذا زيدوا مشاركات، هذا تبع مشاركات زيدوها، اعملوا like، هذا لايكات كمان بعد اذنكم. والله هي علمو يابانية لا نفهم عليه لا تفهم عليه. ايوه like، تحياتي، شكرا كثير على 400 اخوي، تحياتي لك، ميت السلامة والله ابوي. هو من هي مراقبة برنامج، هي مراقبة برنامج، هي تراقب البرنامج شو عم بسوي، لا بس انا كل شيء.